بقلبي وسكت. البس في حيطة يا اخوي كراريس كتب وتكت. مدارس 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 مش من دواعي السرور، دي فترة سودة وكوارث على أولياء الأمور. مدارس مدارس شنط مرايل صورة مكاوتش وكل صبحية شندوتش. شنط مرايل صورة مكاوتش وكل صبحية شندوتش. مقالم مساطر يا عالم يا ساتر. مقالم مساطر يا عالم يا ساتر. هنجري يابا آخرنا ورا عربية سباري. مدارس مدارس مش من دواعي السرور، دي فترة سودة وكوارث على أولياء الأمور. مدارس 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 يا باشا يا ولد ده هو يا معصوم الناس. لو بقى بالتهوى طبعا اعمل حاجه يا استاذ حسين. يا ده الموسيقى اساسي اساسي. ايه ده؟ ايه ده؟ يا ولد ده هو يا ولد بس يا ولد بس يا ولد يبقى انت يا سلام مش ميت. بس يا ولد والآن مع كلمة الأستاذ رمضان مبروك أبو العالمين حمودة، مدرس أول للغة العربية والمشرف على جماعة الخطابة. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده أول يوم في الدراسة وبشركم بسنة سودة. بس على مين؟ على اللي فاكر الدراسة لعبة، على اللي جاي يلعب ويصرخ في المدرسة. وقعدت هو كانوا فاهمين إن أنا ما عرفتش عملت إيه في الصيف. كل بلاويكم عندي. اللي راحوا دمنهور ودخلوا السيمة وشربوا سجاير في الكابينيه، وبالأمارة دورة المياه الثانية اللي في آخر الطرق. واللي راح بلطيم ولبس مايوه بفتة ووقف على البحر يتبلطم ويعاكس في بنات الناس. واللي مشي ورا واحدة ببلطيم يعاكسها لحد ما نزل أخوها لسع وقفه رجعوا دمنهور. يا بين ثلاثة اللي ما هيمشي عدل لكم مكسحه ومعلقه على باب المدرسة هنا اهو. يلا معتدل مارش. يلا يا اساتذة كل واحد على فصل. يلا يا حضرة الناظر على مكتبك لو سمحت. مش هتروح على مكتبك ولا ايه يا حضرة الناظر؟ أنا بقول ما يصحش يعني تشد عليا قدام الطلبة والمدرسين، ده الناظر برضه. انا عارف ان انت الناظر، بس طول ما الفطير والوزد والبط داخل خارج على مكتبك من اولياء الامور مش هتعرف تحكمها. فشل، أنا ما حدش كسر عيني، أنا ما حدش اداني حاجة، أيوه ما ادانيوش حاجة. حضرة الناظر إيه؟ ام عوض بعت لك البيض دي وبتقول لي خلي بالك من عوض في اعمال الثاني. بيض؟ اعمال السنه بقت بالبيض؟ لما الناظر بيبعتوا له بيض، امال انت بيبعتوا لك ايه يا سياده الوكيل؟ خد يا ولد، خد يا ابن السافل. الخيل
الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. من قائل هذا البيت؟ واسمه ثلاثي مش اسم واحد. وأين قاله؟ ولماذا قاله؟ والأهم من كده ماذا قال بعد أن قاله؟ يا صلاة النبي أحسن. كل واحد فاتح لي حنكه وشوية جواميس قاعدين في وشي. اسمع يا اخوان انت وهو، كل واحد يشمع الفتلة كده اهو ويلسع اللي جنبه كف، ويمين الله الكف اللي هيهوي ولا مش هيدخل مزاجي لاكون انا اللي ضربه. ابتدي. مستر بهاء لازم تشوف حل مع الطلبه دول. في ايه يا فريد؟ مش عارف ادخل اديهم الحصه. ليه؟ اصل الولاد في حاله مش طبيعيه وانا خايف الموضوع يتطور. يعني ايه؟ مش هنقدر نحكمها، نقفلها احسن. فين السكيورتي؟ تعالى معايا يا استاذ فريد. طب ما تروح حضرتك وانا هستناك هنا. يلا يا رمضان الاكل هيبرد. صباح الخير يا مصر. مصر بتتريق عليا ولا ايه؟ قول لي صباح الخير ياما. الله، وهي مصر دي ايه؟ مش مصر هي امي. يبقى لما اقول صباح الخير يا مصر الام تعود عليك انت اللي انت امي. ده في علم المحسنات البديعيه اسمه استعاره مكنيه. فهمت ياما هاتي ابوس ايدك دي جايبينها ياما عشان نحط فيها ميه نشرب. الله يخليك. خلاص يا رمضان. ماشي. تعالى كلك لقمه. أنا مش عارفة أنت واخد السنة من أولها على الحمي كده ليه؟ ياما ما أنت عارفة ياما، عارفة التعليم بالنسبة لي إيه؟ أول يوم في الدراسة ده هو كأني عريس رايح ليلة دخلتي فورا. طب يلا اعملها بجد. إن شاء الله. على الأقل أفرح بيك واطمن عليك قبل ما أموت. بعد الشر عليك يا أمي، بعد الشر. وبعدين هو أنا لقيت حاجة حلوة يعني قلت لأ، إني لأفتح عيني حين أفتحها على كثير ولكن لا أرى أحدا. ليه بقى؟ طب ده إحنا بلدنا اسمها 100 بدر حلاوي. 100 بدر ما عجبكش فيهم ولا باد؟ يا أمي بس قبل ما نتكلم في الجواز نملأ القلل. وبعدين عايز أقول لك على حاجة يا أمي في موضوع الجواز ده. هو أنا شخصيا ليا فلسفة ومقتنع بيها بصراحة. الجواز عبارة عن فرح شهر ودق ظهر وغرم مهر. وبعدين يوم اتجوز بصراحة مش هتجوز غير الوحشة المعفنة. قولي لي ليه؟ ليه؟ قولي لي ليه؟ ليه؟ الحلوة ما بيجيش من وراها غير المشاكل وتمل بسرعة وتهجر الراجل. يا سلام، ومين قال لك ان الوحشة مش هتهجر وتسيبك وتمشي؟ يبقى ب60 خرارة تغور في داهية ما هي وحشة، ده انا هبقى الكسبان. انا يا امي وهبت نفسي للتعليم. التعليم اسمى رسالة في الدنيا. انا قلت نملأ القلل. استغفر الله العظيم يا رب.
كرهتوني في احلى حاجه بحبها، كرهتوني في التعليم اللي بحبه اكتر من امي وابويا. انت يا ابني انت هو انا مش قايل لكم تراجعوا الدرس ده في البيت؟ ما تراجعش ليه؟ وانت يا ابني انا مش قايل لك تجيب ولي امرك؟ قلت لي ابويا انقتل، قلت لك هات امك، قلت لي امي اتقتلت، قلت لك هات خالك، قلت لي خالك كهرب. انا عايز اشوف حد من عيلتك. انت هتتعلم يعني هتتعلم. اوكي. الله يرحم ابوك يا اخويا. دلوقتي يا اخويا انت وهي اسمعوا النتيجه بتاعت امتحان الاسبوع اللي فات. سيد ابراهيم عوضين فندم 4 من 50. الف مبروك الف مبروك. بس انتهينا خلاص. اسمع بقيه النتيجه. ابراهيم محمود ابو جبل انا جبت كام؟ انت خدت 62 من 50 يا ابو جبل. بارك له اخوك ابو جبل. باركوا له. مبروك يا ابو جبل. واللي هناخده دلوقتي حرف الالف. حرف ايه؟ الالف. حرف الالف ده من الحروف المميزه، ولما بتبقى الهمزه فوق بنقول لما تبقى الهمزه تحت بنقول ايه. انت يا بنت يا صباح، انت بنت مذاكره قولي لي يا بنت كلمه بتبتدي بحرف الايه. ايه لا ايه دي تقوليها لما ترتاح انت امك كده جنب الفرن جاتك نيله. انت يا واد انت ايوه يا فندم. قول لي كلمه بتبتدي بحرف الايه. السه. مين يا اخويا؟ السه. مين السه دي؟ واحده كده بترقص وتغني بس ايه زي لقطه القشطه يا فندم. تنيل يا عجل يا اهبل. انت يا راجل انت قول لي كلمه بتبتدي بحرف الايه. انتو مين يا اخويا؟ انتو مين ايتو دي؟ ده لعيب كبير قوي. اهي الكوره دي اللي هتوديك في داهيه وتلحس دماغك يا راجل. اتعلم، ده العلام اهم حاجه في الدنيا. هنعمل ايه بس بالعلام يا استاذ رمضان؟ ده الواحد فاضل له يومين ويموت. اهو لما الملائكه تسالك تعرف تجاوب. السيد وزير التربيه والتعليم. ايه ده يا استاذ بهاء؟ معقوله ابن رمزي هو اللي خرشمك كده؟ يا فندم انا مش جاي اشتكي الاستاذ رمزي عشان تعاقبه، بس كل اللي انا طالبه انك تحنن قلبه عليا، وارجو انه ما ياخدش خبر بمجيئي هنا. لا انا لا يمكن اسكت على كده ابدا. معناها ايه الكلام ده؟ يكسر لك دراعك ورقبتك. لا دراعي بس يا فندم، رقبتي ابن السيد معالي وزير البيئه. وايه اللي تحت عين انت؟ دي؟ لا ده ابن عضو مجلس الشعب. انا لا يمكن اسكت على كده ابدا، دي اسمها فوضى. نعم الاستاذ رمزي ابن حضرتك. خليه يتنايل يدخل. ياسو ازيك؟ على فكره انت ولد سافل وقليل الادب. ايه اللي انت عملته ده؟ ازاي تمد ايدك على مدير المدرسه بتاعتك يا كلب؟ داد كول داون، انا كنت بحوش عنه. الفصل كله كان بيتخانق وهو اتعجن في النص. مش صح كده يا مستر بهاء؟ الحقيقه الاستاذ رمزي ما كانش بيضرب، كان بيحوش. الظاهر ان انا دلعتك زياده عن اللزوم. انا لما كنت في سنك وكنت اشوف المدرس بتاعي كنت بعملها على روحي. داد بليز اخلص خالص. انا هنقلك من المدرسه دي، هوديك المدرسه اللي انا درست فيها في الارياف في بيت بدر حلاوه عشان تعرف ان الله حق. استاذ بهاء انا بعتذر لك بشكل شخصي. ربنا يخلي معاليك يا فندم. عقبال باقي الوزراء ما ينقلوا ولادهم من عندي يا رب. اسمع يا مصر، المشوار اللي احنا رايحينه ده هو لا خطوبه ولا قرايه فتح، ده اختبار للبنت وخلاص. اتفقنا؟ ايوه مال ايوه. واوعي تكوني قايله لحد في البلد كده ولا كده. وغلاوتك ما قلت لحد. على الاقل الجوازه ما تتنظرش ان شاء الله. يلا نط يلا ان شاء الله. ادعي الله ربنا يوفقنا. مبروك يا استاذ رمضان. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الناس دي عرفت منين؟ يعني شرفني وانا يعني هقول. لا ما انت مش هتقولي، ده ناقص الزرعه تقول لي الف مبروك. هو اني فتانه؟ ماشي يما ماشي. مبروك يا ام رمضان. شايفه يما؟ عقبالك يا ام شلبيه. بالك ده الف مبروك يا استاذ رمضان. الله يبارك فيك. انت عرفت منين يا سلامه؟ كل الناس كانوا بيتكلموا عليها امبارح سوق السمك يا استاذ رمضان. سوق السمك كمان؟ هو انت كنت هتعشينا ايه النهارده يما؟ سمك. امشي يا صلاة النبي يا صلاة النبي. زفة كمان زفة يما. كل دي وما قلتيش لحد. تاني ناقص اروح الاقي نفسي مخلف منها عيلين. يا ضنايا مش اني دول همك. والله ده شرف كبير انك انت هتناسبني يا استاذ رمضان. انا مش عايزك تستعجل يا حاج سليمان، انا لسه ما ناسبتش حد. عادة
هناك زيجات كثيرة نبدأها بضحك ولكن تفشل في النهاية. اسمعي يا بنتي يا تهاني، هتخرجي من بيت أبوكي على بيتي على القبر على طول. اللي تشوفه طبعا يا أستاذ رمضان. أبوك اللي بيضحك على طول ده هون هتشوفيه مرتين بس بعد كده، مرة وإحنا بنكتب الكتاب، واللي بعدها مباشرة لما يموت تيجي تلقى عليه نظرة الوداع وانتهينا. ده كرم والله يا أستاذ رمضان. لا مؤاخذة يا حاج سليمان، الأعمار بيد الله. أما بالنسبة لموضوع الأغاني فديه بند مرفوض تماما، حتى على سبيل الدندنة وانت في الحمام مرفوض، يعني مرفوض. ما تفتحش عينين البيت يا استاذ رمضان، دي لسه قطه مغمضه. اللي أوله شرط آخره نور يا حاج سليمان. ودلوقتي أنا عندي سؤالين ليها وجها لوجه بالإذن. بيمتحنها الأستاذ رمضان، بيمتحنها. ناجحة بإذن الله. السؤال الأول، هل تضعين أحمر خدود على خديك؟ أبدا والله يا سي الأستاذ رمضان. إيه مناسبة الزغروطة دهيا؟ وإيه اللي دخلك في الكلام؟ أنا بسألك عن خدودك ولا عن خدودي؟ رمضان. عذرا يا أمي. أمي جاوب يا بت. لا والله يا أستاذ رمضان. لا إيه، أمال الدم اللي بيبك في خدودك دي يا بت؟ ده حمار رباني. هي حصلت تغشيشها وأنا واقف؟ أنا بسألك ولا بسألها هي؟ انكتم خالص. السؤال الثاني، هل تصففين شعرك أو تكوينه أو تسشورينه عند الكوافير؟ طبيعي والله يا أستاذ رمضان. لا إزاي يا بت وأنا شايفه زي الحرير كده؟ ده حرير رباني. يمين بالله علقك واعبطك قدام أهل بيتك أما أكون بسأل حد الكل ينكتم. بت يا تهاني، عيناك العسليتين البنيتين اللي أنا شايفهم دول عسلي عسلي وبني بني ولا لنسز؟ لنسز رباني. تصدق بالله إن كلمة تانية هطردك بره وما هدخلك لو جبت لي مين في البلد؟ يا راجل انكتم. بت يا تهاني، انت ايه علاقتك بالراجل اللي قرفني ده هو المدعو سليمان ابو حجر؟ رباني برضه؟ عاوزه تقول لك ابويا اللي رباني. خلاص بقى يا رمضان، ما تحبكهاش امال. نقرا الفاتحه. نقرا الفاتحه ويا ريت جهرا عشان لو فيه غلط ولا حاجه. الليلة دي سيبنا ونسى كل الدنيا دي وغمض. الله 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 يا حاج سليمان، يا ريتها جت على اغاني الهبطه وبس. بص بص يلا يا ما نمشي بالبيت النجس ده. انت بتتشرف بالصبح ليه؟ هو بيت ابوك عمال داخل خارج، مش خدوده مش رجليه، انت مالك وماله؟ ده انت تبت يا اخي، ده انت فيك العبر، انت مش حاسس بنفسك يا جدع انت؟ انا اللي نفسي اسالك سؤال. اسال وانا جاهز للرد. انت قصير ليه؟ رباني. اشهدوا يا اهل البلد. رمضان اختشي يا رمضان. معذرة يا امي، اشهدوا يا ناس، شوفوا العروسه بنت الحسب والنسب اللي انا جاي اتجوزها، مطلع دول من اوضه نومها، اقسم بالله العظيم من اوضه نومها. الاولاني اهو اسمه حمائي وكاتب لها على الصوره ناويه. ناوي على ايه يا تهاني؟ ناوي على ايه انت وحمائي؟ وبص التاني كاتب لها ايه؟ الاستاذ عمرو دياب كاتب لها الليله دي. طب كنت خليني انا بكره يا حاج سليمان. فضحتلي قلبي فهماني انها جايبه شرايط ديت عشان تاخد كورس انجليزي. ايوه يا شيري، بكلمك من 100 بدر حلاوه. ايوه ابويا بربيني. لا المنظر هنا روش قوي، بقر وحمير عالي قوي يعني. التزم بالطريق، قلت لك التزم بالطريق، استنى شويه. طب ثانيه واحده. موف اوت ذا واي مان. دي كده ولا كده؟ مش ماشي لا كده ولا كده. alright that's it. Take it easy يا هويست. اهلا اهلا باشا، اتفضل قيام. صباح الخير يا ولاد. صباح النور يا استاذ. جلوس. اعرفكم بزميلكم الجديد رمزي باشا، لازم تحبوه وتحترموه وتسمعوا كلامه، اعتبروه اخوكم.
اخوكوا ده ايه؟ اعتبروه الناظر. لا مؤاخذه، انت احسن من اي ناظر. ولا قوم اقعد ورا. اتفضل اقعد في اول تختي. لا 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 I'll sit in the back. ايه بقى؟ In the back. انت وشوقك ان شاء الله تقعد في مكتب الناظر. اتفضل. حاجه كده على ما اوسم بالهنا والشفا. Thank you. تأمرش بحاجه تانية؟ Ketchup. ليه؟ هو احنا قصرنا معاك في حاجه؟ I don't understand anything you're saying. You don't understand me. So there's no point, okay? ده واجب علينا برضه. انت فصلتني. انا افصلك؟ ده انت ابن الوزير، ده انت اللي هتفصلني. You take drugs as well. انجليزي ابن وزير بقى. في حاجة؟ I see you looking at my food يعني في حاجة. لا ده انت منورنا يا محمد. ايه دي؟ شايل عجلتك كده ليه يا استاذ رمضان؟ ايوه يا اخويا، لقيتها شايلاني طول العمر، قلت اشيلها هاني يوم. بالغباوه اللي فيك دهيا، اجري على الصفطاوي والعجلات. قول له استاذ رمضان بيقول لك عايزها تيوتي قبل الحصه السادسه ما تخلص. والله انا من رايي تبيعها وتجيب لك بيها موتوسيكل. يلاقيها موتوسيكل يفرمك انت واللي خلفتك. غور غور يعني ناقصك. نبي يا رب تعطرني في الواد اللي قلبني في التير على زرع بصل ده يا رب. نادرين عليا يا رب، لا كنت ذابح ارنب مفرقه على البلد كلها، بس عطرني فيه. ارقص يا اخويا ارقص. مين الواد ده يا عوضيه؟ يا مهندس بقول جديد جاي من مصر يا استاذ رمضان. اما اسالك تبقى ترد مش من راحه. ايوه يا اخويا ارقص. الواد ده اللي عايزك تفرح، الايام اللي جايه سودة عليك. سودة. ايوه هات يا اخويا هات. تاني هخليك الفت. انزل واطلع انزل واطلع يا اخويا فرحني. انبسط انبسط. ايه يا اخويا اللي في ودنك دي؟ لابس حلقه يا ولد؟ الايبود. الايبود ده والايبود ده هو اللي بيرقصك كده؟ لا انا بسمع مزيكا. بتسمع مزيكا؟ لا اسمع يا اخويا، بص بقى أنا هسمعك الايبود بتاعي، ده هيرقصك على 1.5. اسمع كده. ايه رأيك؟ فتحي باشا يا اساتذه، مدير مكتب معالي الوزير، جاي بنفسه عشان يطمن على رمزي باشا، واحنا كلنا خدامينه. في العاب معينه يحب يلعبها رمزي باشا؟ رمزي باشا بيلعب سكواش، عندكم ملاعب سكواش؟ ينوجد الكسو نجيبه. هو احنا مش كان عندنا سواش؟ رمزي باشا لو جاله برد انت مسؤول قدامي. يا فندم احنا نعياله. ايوه معالي الوزير، انا في المدرسه. مش عاوز رمزي باشا يشتكي من ايتها حاجه، تتنقل له انضف تخت للفصل ويتلزق كله بورق الحائط. وعايزك يا استاذ حسين تتفق مع الابوار يبعت يوميا دستة جاتوه لرمزي باشا عشان نفسه تتفتح على المذاكره. ايه زلزال. ايه يا علا بتجروا ليه كده؟ استاذ رمضان بيضرب الواد الجديد. انهي ولد؟ يا نهار اسود، استاذ رمضان استاذ رمضان. الله يخرب بيتك يا استاذ رمضان، ده هيقفل لنا المدرسه. انت بتضحك عليه. يا نهار مش باين عليا وعلى اختي. اوعى اطلع يا رمضان، اوعى وسع يا ولد النجلوه. انا وان كنت الاخير زمانه لآت بما لم يستطيعه الاوائل. اعربي يا ألفت، اعربي يا ألفت اللي بتمشي على الترعه بالعربيه وتخبطي في الناس. اعربي يا ولد. لا ده جزم. كمل. يستطيع فيرب مضارع يستطيع ايه يا اخويا؟ فيرب. الفعل بقى فيرب يا اولاد. بس يا ولد بس الفعل بقى فيرب. الولد باشا بيتضرب، اكسروا الباب. ايه اللي انتوا بتعملوا ده؟ عظيم بيمين ابدا اللي هيتكلم كلمه لا يتعلم مكانه. انت يا جزمه يا ابن الجزم. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، ايه اللي بتنيله ده يا رمضان؟ فك الوالة، ابوس ايدك فك الوالة. لا يا اخويا مش هفك الولا ده هيتمد على رجليه، ده قلبني في الدرع. انت مش عارف الولد ده ابن مين؟ هيكون ابن مين يعني؟ ابن وزير التربيه والتعليم. ايوه ابن وزير التربيه والتعليم. يا اخويا انت مسكت في الكلمه قوي، خليه ابن وزير الري. لا لان في الحقيقه ده ابن وزير التربيه والتعليم. الكلام ده صح يا حضره الوكيل؟
مالها بردت كده ليه؟ ولا اني باينني جعان؟ كان مستخبي لنا فين ده كله يا ربي؟ هيرفدوك يا حبيبي؟ هيقطعوا عيشك؟ يا ريت هتيجي على الرفد وبس يا امي، دول ناويين يحولوها جنايه. هيسجنوه يا اختي، ده أنا ماليش في الدنيا غيره. أمن عليك يا رمضان، أول ما توصل مصر تروح السيدة نفيسة تقرا لها الفاتحة وتطلب من ربنا يخرجك من الشدة اللي انت فيه. مدد يا ستني. وأمن عليك يا رمضان، لو ربنا خرجك من اللي انت فيه تروح سيدنا الحسين وتجيب لي إزازة ريحة من جار المقام. مدد يا سيدني. وأمن عليك يا رمضان، تجيب لي حتة قماشة 6 متر من بيتي هعملهم جلابية. أمي عايزة قماشة من بيتي. دي مهزله، المدرسه دي لازم تتقفل. استر يا رب. كلكم لازم تتحاكموا. ما عليه باين عليه مزاجه وحش النهارده. الوزراء بقى بيبقى اخلاقهم ضيقه. وانا لو قمت جريت من هنا هيجرى حاجه؟ نبي ما هيجرى حاجه. 6 حالات جواز عرفي عندك في المدرسه، الاطفال عمرهم ما عداش 16 سنه. الوزاره دي اسمها وزاره التربيه والتعليم يا فندي، يعني التربيه تيجي قبل التعليم. ده سن خطر جدا يا معالي الوزير، محدش عارف هما بيفكروا ازاي ولا بيعملوا ايه. رمضان مبروك ابو العالمين حموده. خليه يدخل. يا أعدل الناس، يا أعدل الناس إلا في مخاصمتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أنت الخصم والحكم. نعم. وشوية أخلص سمحت يا معالي الباشا، أنا جاي النهاردة عشان أبص الأيادي، ولو في حاجة تاني غير الأيادي مستعد أبصها. إلهي ما أروح، إلهي هتشلي وأقع قدام سعادتك مسؤول على المكتب دوت. إلهي يدهسني قطر ويفرق كل حتة فيا في حتة. إلهي يدب فيا ده النتاني والناس ما تطيق ريحتي. إني ما كنت أعرف إني معاليه يبقى ابني معاليك. انت اللي ضربت ابني. لا مش أنا، مش أنا، هي ده هي ده هي. إلهي تنشلي، كنت تنشلي قبل ما تتمدي على معاليه. ومين بقى اللي قال لك ان انا زعلان منك؟ بالعكس، ده انا سعيد وفخور بيك جدا. وبالمناسبه ده يثبت لي ان التعليم في الارياف افضل 100 مره من المدارس اللي انتوا بتفتحوها. فخور بيه؟ يعني معاليك مش زعلان مني انني ضربت معاليه؟ بالعكس، انت هتاخد مكافاه يا استاذ رمضان. مكافأة؟ يو داريو. الاستاذ رمزي ابن سعادتك. استاذ رمضان؟ اتفضل اتفضل. اهلا يا اخويا. اهلا يا شملول. وهكون فاكر ان ابوك اللي واقف دي هيحوشك عني. لا يا اخويا، تعال اقف قدامي هنا. تعال اقف هنا. تعال هنا. اوكي دونت تاتش دونت تاتش دونت تاتش. انت ما وقفتش قدام الياد زي ما قلت لك. I'm fine. I'm fine. طب اسمع يا اخويا، انا دلوقتي هقول لك جمله تعربها قدام معالي الوزير، ويمين 3 ان ما اعربت صح لكن مدك في مكتب معالي الوزير. ها اعرب يا اخويا. انا وان كنت الاخير زمانه لآت بما لم يستطعه الاوائل. اعرب. لم أداة جزم. ايوه. يستطيع فيرب مضارع. فيرب تاني؟ خلاص. فيرب تاني؟ خلاص. يا معالي الوزير بيقول ساعتك فعل. معلش يعني انا مدرس لغه عربيه ولا لغه انجليزيه؟ خلاص يا استاذ. فيرب يا ولد بتحرجني قدام معالي الوزير. عشان خاطري ماشي. بسم الله ما شاء الله، دي معجزة يا معالي الوزير. أنا مش قادر أصدق لا وداني ولا عينيا. سعادة الوزير، أنا محتاج الأستاذ رمضان عندي في المدرسة، هو ده اللي هيعدل الميلة وبالمرتب اللي هو عايزه. ها ايه رايك يا استاذ رمضان؟ والله يا معالي الوزير اللي تشوفه سيف على رقبتي، بس انتوا فاجئتوني. انا كنت عامل حسابي ان انا جاي اتحبس، الموضوع جه فجأة، فسيبونا يعني نستخير الست الوالده وناخد يومين 3 نفكر واللي في الخير يقدمه ربنا. اخوك رمضان مبروك ابو العالمين حموده، مدرس اللغه العربيه الجديد. تشرفنا يا استاذ رمضان. فريد باهر مدرس الساينس. هو فين دي؟ انا فريد باهر. اهلا وسهلا، تشرفني. المدرسه ده هي تيجي لها كام فدان؟ فدان؟ اللي قول لي يا استاذ فريد، هو انت ما عندكش حصه ولا ايه؟ فاضي يعني؟ فاضي ايه بس يا استاذ رمضان؟ اصلي شايفك يعني ماشي براحتك في المدرسه ما وراكش حاجه. تخيل يا استاذ رمضان، الولاد مش عايزين ياخدوا حصه
قلت اسيبهم براحتهم. قلت عدي يا بت، عدي يا بت، بلاش لكاعه، عدي. مالهمش مزاج ايه؟ ياخدوا حصه. يا صلاة النبي احسن، لو التعليم هنا بالمزاج دي تبقى مسخره. يا استاذ رمضان، الطلبه اللي هنا المدرسه بالنسبه لهم فسحه، كلهم بيعتمدوا على الدروس الخصوصيه. يا دي الخيبه، هو المدرس مننا لما يدخل البيت ويقعد على ترابيزه السفره ويتحط له الشاي والكيك هيبقى له كلمه على العيال بعد كده؟ عليه العوض. انت مالك متاثر بكلامي كده؟ اصلي لسه واكل كيك امبارح. استغفر الله العظيم، اعوذ بالله من غضب الله. ماسكينهم في شقه دول ولا ايه؟ طب ما يغطوهم بملايه لحد البوكس. ايه يا استاذ رمضان، دول عندهم حصه سويمنج. حصه ايه؟ سويمنج يعني سباحه. والناصر عارف؟ ده ساعات بينزل معاهم. يا نهار اسود، لا انا شكلي هتعب في المدرسه ده. هي اهدي، ايه المسخره ده؟ هي كوره في الفصل. اقعد يا ولد، اقعد انت يا بت، اقعدي على التخته بتاعتك. تخته؟ ايوه يا اختي تخته. ترمي انت يا عبد الحليم يا حافظ. اقعد مكانك يا اخويا، ترمي مكانك وانت نازل رجلك. ايه المصيبه اللي انا جيت فيها ده؟ هي انت قاعده بشعر معفن. انت تعدل بص قدامك. لما الاستاذ يدخل يا بهم انت وهو وهي تقوموا تقفوا قيام. تنفخ ليه يا رحمامه؟ انفخ. انا اوريك النفخ في الامتحانات ان شاء الله. نتعرف الاول عن الاستاذ رمضان مبروك ابو العالمين حمودي. كويس قوي، ما كنتش اعرف ان اسمي بيضحك. اياك تفتحي بوك تاني، فاهم ولا لا؟ سوري يا مستر. لا يا اختي انا مش مستر، انا استاذ رمضان. ترزعوا. ايه يا ابني دي؟ ايه؟ انت اسمك ايه؟ ايمن كريم الششتاوي. كريم الششتاوي؟ ايوه ابن وزير البيئه. ايوه ابن وزير البيئه. طب يا اخويا ما تتنكش قوي كده، دي السحابه السوداء جايه لحد دماغك، بكره ده يتحلق بدل ما احرقهولك، فاهم ولا لا؟ انت يا اخويا اللي بتنفخ، اسمك ايه؟ محمد احمد الخرساني. احمد الخرساني؟ ايوه وزير الصحه. ايوه يا اهلا. باين عليك الصحه، انبسط. امان عليك وانت قاعد في البيت يبقى هات سيره المستشفيات الحكوميه اللي الناس بتترمي فيها على البلاط واكياس الدم الملوث واللي انت عارفه. يمكن حد يهتم. اوكي انا بشحت منك هذا اللي يتعدل. اوكي. وانت يا اخويا اسمك ايه؟ اسمي امير المصري وبيدلعوني بيقولوا لي وائل عبد السلام. احنا هنستظرف يا بنت ولا ايه؟ مش بستظرف والله، حضرتك اشرح لك الموضوع. اشرح لي يا اخويا. ماما كانت عايزه تسميني امير وبابا عايز يسميني وائل، اتخانقوا. امي كانت حامل في الشهر الرابع فهو مش عايز لها يا ست حامل يعني، فقال خلاص نسميه امير ونكذب عليها. لما خلفتني جدتي ام ابويا ما بتحبش امي اساسا، فقالت خلاص نسميه وائل، فامي تقول لا امير ودي تقول وائل. اسكت بقول لك. ما هو بقول لك اسكت. انا مالي يا رزق. انا ما احب اندهك اقول لك ايه؟ يا جلال. يا جلال. شكلك رخم وسنتك سودة طينه معايا. انفخ، عايزك تنفخ. قوم يا دي انت من ساعه ما دخلت وشكلك مستفزني. قوم يا شكلها سنه سودة. اسمك ايه يا فرع؟ شهاب عبد الحميد النجار. اوعى يا هادي يكون اللي في بالي. هو وزير الداخليه. اتفضل استراحي يا سعاده الباشا. اتفضل. لحظه واحده ما ينفعش تقعد كده. هاتي يا بنتي انت منديل ولا حاجه، هاتي يا بنتي الله يخرب بيتك. اتفضل استريح. اتفضل. اسمع يا هادي انت وهو. اسمع يا حبيبي، انا اللي جايبني هنا معالي وزير التربيه والتعليم شخصيا، يعني لا يهمني ابن فلان ولا ابن تيرتان. طبعا الكلام ده مش ليك انت. استدعاني وزير التربيه والتعليم وقال لي والنبي يا استاذ رمضان، قلت له انا ما بحبش الحلفان، انجز، عايز مني ايه؟ قال لي العيال ده هون امانه في رقبتك وانا يمكن اخون الامانه، يعني لو انتوا فاكرين ان انتوا مسنودين انا كمان مسنود. يو اسكرهم بيبو. اهلا يا حيلتها، اهلا. كنت فين يا غندور انت والشملوله؟ اصل جيجي مين جيجي ده؟ جيجي هي ده هي؟ اهلا يا ست جيجي. كنتوا فين وسايبين الحصه؟ اصل بقالها يومين قافل الموبايل ما تقفل الموبايل ولا تتحرق هي والموبايل. انتوا سايبين الحصه وكنتوا فين؟ Take it easy. She had boyfriend problems, so I came to sort it out. Her boyfriend's a bit of an idiot, yeah. So I just, stepped up to him. I said, "What's going on with me? What's wrong with you, man?" You know what I'm saying? خلاص. Yeah. اذا كان على كده براءه. انت يا بنت اللي بنا غوري مكانك، امشي. يلا يا اخويا امشي. انت بتشوح يا ولا؟ شكلك نسيت التعليقه اللي في السقف. ها؟ اجري. ايوه كده، الناس تخاف ما تختشيش. اسمع انت وهو هي، كل واحد يطلع كتاب الصرف والنحو، هعمل لكم امتحان مستوى. استاذ رمضان. ايوه يا باشا. مش لاقي الكتاب انا. مش لاقي ايه؟ كتاب مش لا معايا. في كتاب، هاتي بنت الكتاب ده. ايه بس انا سقطت. ما تسقطي ولا تتنيلي ولا عايزه ان انا اتحبس؟
اتفضل يا باشا. وحشتيني قوي يا امي، ربنا كرمني وسكنت جنب اولياء الصالحين، ومعايا راجل طيب في البيت اسمه الحاج طه بيلم لي الكراريس. تعالى يا شريف يا خرسان، اهدي. صفر. يلا غور في داهيه. تعالي النبي، صفر كلكم. ايه ده؟ في ايه يا رمضان؟ عمال تحدي في الكراريس ليه؟ هتجنن يا عم طه، هتجنن. خلاص العائلات بقت بتستعر من اللغه العربيه، خلاص. اذا كان ابن وزير التعليم من كتر سفره بره بقى بيرطن انجليزي على طول. ده العيال ونفس النوم كنت حافظ ألفية ابن مالك. طب يا اخي روق كده امال، وقرب منهم، صاحبهم، شوف ايه اللي بعيدهم عن المذاكره. اقرب من مين بس يا عم طه؟ ده الواد والبنت من دول وانا بشرح في الفصل يقعدوا باصين لبعض كده كانهم على الكورنيش. يا خبر اسوح، افصل بينهم يا اخي. فصلت يا اخويا فصلت، بقوا شغلوا البلوتوث على التليفون. تليفون؟ خد منهم التليفونات. وحياة النبي خدتها ورميتها، بقوا يعملوا تشات. تشات؟ تطلع ايه تشات دي؟ ده موال كبير مالكش دعوه بيه انت، الكمبيوتر خرب الدنيا. كمبيوتر؟ يا خبر اسوح، البت طول النهار قاعده قدامه. روح الحق بنتك، روح. اهدي. مضاف اليه مرفوع بالضمه في شرع مين دي يا ابن عبد الحميد يا نجار؟ نجار؟ ده ابن وزير الداخليه. ايوه شهاب ابنه، بس وزير الداخليه على عيني وعلى راسي، انما الصرف والنحو دي مسؤوليتي هني. عظيم بيمين ابدا لكون رايح ضربك في وسط بيتك وفي وسط اهلك ومش هيهمني. عنوانه ايه وزير الداخليه يا عم طه؟ لا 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 لا، ما تتطورش يا رمضان، ده وزير الداخليه. أنا الأستاذ رمضان مبروك أبو العالمين حمودي. في إيه؟ وأنا اللي كنت محبكي، هو المضاف إليه دي ابن أختي. أنا مالي، أنا بشكرك والله على المعاملة الطيبة، ألف شكر. مع الوزير؟ أيوة معاليك. مع سعادتك. أكيد يا فندم. هنوصل الأستاذ رمضان لحد باب البيت. أكيد يا فندم. مع سعادتك يا فندم، مع الوزير. يا باشا، إزاي معاليك؟ ألف شكر على الاهتمام ده، ربنا يبارك في حضرتك. ربنا يخليك. لا شهاب يقدر يغلط فيا؟ لا هو ولا حد في المدرسه، هو غلط في المضاف اليه. ايوه هو رفعه ووزاره التعليم مصره تجره. انا من رايي الداخليه تتدخل وترفعه، ولو الداخليه رفعته الشعب كله يرفعها يا باشا. ايوه المرحله السنيه اللي انتوا فيها دهيا اسمها العلمي مرحله البلوغ. يعني ايه البلوغ؟ يعني هناك تغيرات فسيولوجيه بالنسبه للبنت او للولد. البنت تقف قدام المرايه تلاقي نفسها بتتغير، وفي حاجات بتتغير فيه تفتكر انها كبرت. انما الولد مش محتاج مرايه، هو يا دوب شويه شعر معفن يطلعوا له في دقن ولا في شنبه ويبتدي يجعر في البيت زي البقره، وابوه قاعد ملوش لازمه يقول لك انا بيت راجل. اربط عندك يا اللي بتبوس. اهدي هات يا اخويا وريني. ايه ده؟ ايه؟ صوره فضيحه؟ لا دي نجله. نجله مين يا ولد؟ دي صوره فضيحه. لا نجله. لا مش نجله، دي فضيحه. دي نجله يا استاذ. بقول لك فضيحه. انت ما تعرفهاش نجله ودي. لما تبقى لابسه كده تبقى نجله ولا فضيحه؟ لا فضيحه. اديك قلت ايه؟ يبقى انت ايه؟ بتجيب صور فضيحه في الفصل. يبقى تستاهل ضرب الجزم ولا لا؟ استاهل. يبقى انت اعترفت على نفسك. بس في حاجه، ايه؟ شهاب كمان معاه صوره. ايه يا عم في ايه؟ ما تخليك في حالك يا عم وائل. انت معاك صوره ولا انا بكدب؟ يا اخي مالكم مالك؟ ما انت معاك صوره. اهزي بقى. اهزي بقى. اهزي. اخلص يالا. تعال هنا. انا واخد امر ان انا اربيك. عرفت. فين الصوره اللي معاك؟ وريني. يا نهاركم اسود. واصغر حتى ما هي. انت شوف دي عامله ازاي. يا نهاركم اسود. هي الوليه بس هي مش صدريها والتانيه كانت موطيه. ده عشان الله هي الوليه دي تفشت فيكم ولا ايه؟ خليك انت عاقل يا ابن العاقل، مالكش دعوه بيهم. دول عيال صيع، دول هيتربوا ان شاء الله يا امير يا ابن الامراء. وريني. يا نهارك اسود. يا نهار. حتى انت ده انت ليله ابوكوا سودا. وحياه النبي لا اجيب البوليس مش اولياء الامور. اهدي. هي الوليه دي هنا عمل جماعي ولا مرشح نفسها مجلس الشعب؟ وريني معاك انت كمان. لا انا معايا الصوره. طب انت هتجيب صوره ليه؟ متفق عليك التثبيت. اترمي هنا، اترمي وانزلي تحت الملايه. ده انتوا نهار ابوكوا اسود. لا مؤاخذه يا جماعه، لا مؤاخذه، انا بجرب خرزانتي، خليكم في شغلكم. الواحد هيتفرس. بقول لك ايه يا استاذ فريد، معلش انا هعطلك معلش. هو مين في المدرسه هنا بيدرس للاولاد دين؟
لا الدين هنا اختياري مش اجباري. اتاري العيال طالعه قليله الدين وماشيين في الشارع شكلهم زي كفار الجاهليه. We are preparing for the Halloween party. Please ask Mr. Ramadan if he wants to join us. استاذ فريد، انا سميحه بتقول رمضان، هي تقصدني ولا بتتكلم على الشهر الكريم؟ لا دي بتسأل حضرتك إذا كنت تحب تشارك في حفلة الهالوين بتاعت السنة دي. حفلة الهلاء؟ الهالوين بتاعت السنة دي. وايه الهالوين دي؟ ده حفلة بتتعمل كل سنة في أمريكا. طب واحنا نحتفل بيها ليه؟ يعني هم الامريكان بيصوموا وقفة عرفة ولا بيحتفلوا بتحرير صيني؟ هي امريكا حاشرة نفسها في كل حاجة كده، دي حاجة عجيبة قوي. استاذ رمضان موجود؟ ايوه يا ست، انا الاستاذ رمضان مبروك ابو العالمين حمودي، ودي الاستاذ فريد صديقي، ودي اللب توب بتاعه. كنت عايزه حضرتك في كلمتين على انفراد لو سمحت. انا تحت امرك. كلمتين على ايه؟ على انفراد لو سمحت. اظن الجمله واضحه، على انفراد يا استاذ فريد. بس كان عندي شغل على اللابتوب. عندك شغل على اللابتوب؟ خد يا اخوي، يلا يلا السلام. سوري. لا ولا يهمك. السلام، ده باين عليه يطلع صدغ. اتفضلي يا ستي، اهلا وسهلا. شكرا. سكرك قد ايه؟ لا ميرسي شكرا. لا ازاي ده الكلام؟ انت فضلتي الاول. متشكره قوي ميرسي. طيب خير. انا مامة الطالب اللي عندك امير اللي في الفصل. امير مش عاجبني يا ام امير. ولا عاجبني ولا عاجب باباه ولا عاجب حد. ابني هيضيع مني يا استاذ رمضان. هو بيعمل ايه يعني؟ نوريني وغوشتني قوي. معلق لي صور المطربه دي اللي اسمها نجلاء وجدي، وطول الليل والنهار مشغل كليباتها واغانيها، وكل يوم سهران عندها ميرسي. العفو. في النايت كلوب اللي بتشتغل فيه، واخر حاجه عملها مد ايده وسرق. سرق البروش بتاعي عشان يقدمه لها هديه. حرامي يا نهار اسود. وابوه فين يا ام امير؟ في دبي. دبي؟ ما هو ده اللي ضيعني. انا لجأت لك يا استاذ رمضان لانه حسيت انه بيخاف منك وبيعمل لك الف حساب. ارجوك انقذه من البنت دي. خير يا عم طه، فيه ايه؟ في واحدة ست مستنياك جوه، باين عليها ست مهمة قوي. الدنيا اتقلبت أول ما دخلت الشارع، فتحت لها ودخلتها. ربنا يستر، ربنا يستر. السلام عليكم. عليكم السلام. استاذ رمضان؟ ايوه يا فندم. انا بقى مامة شهاب، طالب عندك في الفصل. شهاب مش عاجبني يا ام شهاب. ولا عاجب بابا ولا عاجبني ولا عاجب حد خالص. ايوه وطول الليل ما بيذاكرش ولا يفتح كتاب، وبيسمع اغاني البت اللي اسمها نجلاء وجدي دهيا، ومعلق صورها في كل حته. صح؟ وابوه في دبي كمان. لا بابا مش في دبي. يا صح، ده ما ينفعش، يبقى هيسافر دبي ان شاء الله. وانت ايه اللي عرفك يا استاذ رمضان؟ يا هانم انت جايه دلوقتي عشان انقذ ابنك من المطربه اللي اسمها نجلاء وجدي، صح ولا لا؟ فعلا صح. ايه اللي بتعمله ده؟ دي فحل بصل هيفكرك بايام البلد يا باشا. انت بصراحه لازم تفطر، مش معقول قهوه على غير الريق. مش عاوز. ما تحرجنيش. يلا مالك؟ ميه ليه؟ ميه ليه؟ بتعمل ايه يا مجنون انت؟ جراد انت هتشوط ميه. ميه ليك ولا للباشا؟ اقعد يسال وتمرقع لحد ما يموت في ايدينا. روح هات ميه. الف هني. ده بصراحه مش عاجبني يا باشا. وبعدين انا عارف ايه اللي مزعلك. ايه بقى يا ابو العريف؟ رمزي ابنك. رمزي مش عاجبني يا ابو رمزي. ايوه مش عاجبني. معلق صور البت المسخوطه اللي اسمها نجلاء وجدي، وليل ونهار مشغل اغانيه وما بيفتحش كتاب. بالسرعه دي قدرت تفهم رمزي؟ يا معالي الوزير، دي مش مشكله رمزي، دي مشكله جيل بحاله. طب وهنعمل ايه في الولد يا رمضان؟ الولد كده هيضيع، دمه هتتجنن. سيب الموضوع ده على الله وعلى العبد الفقير اللي قدامك. وياني يا نجلاء وجدي في البلد. هي حصلت نجلاء وجدي؟ وفيها ايه يا استاذ رمضان؟ فيها ايه؟ فيها مسخري، فيها قلة حي، فيها انحلال. هم العيال ناقصين جنان لما احنا نجننهم اكتر. استاذ رمضان، شبك لبك يا اخويا. احنا خلاص اتفقنا معاها ومضينا الحق. طب يا اخويا خلي عادي ينفعك. ما تعرفش مين يتكلم معاه شخصيا في موضوع البت دهية؟ معالي الوزير، شوف بقى لما يعرف ان انت اللي مصر تجيبها، احتمال بكره تسيب المكتب ده هون وتنزل تضرب الجرس تحت. طيب انت شايف نتصرف ازاي يا استاذ رمضان؟ انا شايف ان انت ترتاح على مكتبك ده هون وتشرب مجه حلبة حصي
وسيب لي الموضوع ده عليا، وانا بعون الله هخلصه. احنا عايزين نحافظ على عيالنا يا استاذ علاء. بهاء، علاء، بهاء، ابتلاء، المهم نحافظ على عيالنا. انت كل الدنيا ليا وانت اللي مسيطر عليا اخر سيطرة. حبي ليك مش حب عادي، كل ما امشي الاقيك قصادي وبجالف الاقيك ورا. هي حاجة تقول عليها مش هناقشك تاني فيها، هعمل كل اللي انت عايزه. ده كفاية انك تبقى جنبي، ده انت نور عيني وقلبي، ايوه انت اللي قلبي عايزه. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. أنا مش هفق ولا غشيمة، أنا بنت أدرجية وناصحة. بينما باللغة العامية اللي يكسر قلبي وليا. بينما باللغة العامية اللي يكسر قلبي وليا. واللي يتحنجل على واحدة يبقى واد فيه أولى فيا. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. كل ما انت هتظبط نفسك انا هظبط نفسي معاك. هتزهقني انا هبعد عنك، انا على اخري ومش طالباك. كل ما انت هتظبط نفسك انا هظبط نفسي معاك. هتزهقني انا هبعد عنك، انا على اخري ومش طالباك. يا تخلي بالك مني يا تفكك بقى مني. يا تخلي بالك مني يا تفكك بقى مني. ما تدوخنيش وراك. باللغة العربية استيقظ وركز واصحى. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. باللغة العربية الفصحى. نجلاء وجدي موجودة؟ موجودة يا اخويا. معاك الرائد محمود يوسف من مصلحة الجوازات والهجرة. اهلا يا فندم. معلش يا نسا نجلاء، أنا جاي لحضرتك في مهمة سخيفة شوية. الإقامة بتاعت حضرتك في مصر انتهت، وفي أمر بترحيلك من البلد، وإحنا هنديلك مهلة لنهاية الأسبوع ترتبي أمورك عشان تغادري البلد. ايه؟ انا ما اقدرش امشي من هنا، مش هينفع ارجع بيروت، انت عارف مشاكلي هناك. اتصرف يا شوقي، شوف لك حل. يعني نتجوز وناخد الجنسية، ما هو الموضوع برضو. لا انا قلت لك 100 مرة الموضوع ده ما تفتحوش تاني. روح شوف شغلك. يا استاذ ايه اللي رايح فين؟ طالع الفندق، ايه اللي رايح فين؟ اوعى كده، اوعى انت وهو. هو انت في زيك يا ست نجله؟ والنبي يا اختي انا حاسه ان ربنا هيشلك خير كبير قوي. اهو باين اهو قدامي في الفنجان عريس زي فلقه القمر، طول ايه وعرض ايه. يخربي يخربي جايلك بيخبط على الباب. السلام عليكم. طول بعرض؟ انت متأكدة؟ ظهر يا اختي البن مغشوش. أنا الأستاذ رمضان مبروك أبو العالمين حمودي، ومدرس أول لغة العربية ورئيس جماعة الخطابة بالمدرسة التجريبية الحديثة. مين فيكم نجلاء وجدي؟ يعني حضرتك مش عارف؟ وأنا هعرف منين؟ ما انتوا العمليات التجميل اللي بتعملوها ليل ونهار في خلقيتكم بتلخبط الناس. خلصوني، مين فيكم نجلاء؟ نعم أنا نجلاء، عايز إيه؟ بص يا بنت الناس، أنا مش جاي أقطع عيشك، إنما من حيث حفلة المدرسة إحنا استغنينا عن خدماتك خلاص. شوفي لك حتة تانية امشي غني فيها. أنت إزاي بتكلمني كده وبصفتك إيه؟ أسر الكلام، ولا صفتي ولا نيلي. غنى في المدرسة عندنا مش هتغني ولو ببلاش. شوفي ولو ببلاش، والعيال دول تسيبك منهم خالص، دول لسه عيال صغيرين تراي، أهاليهم صارفين عليهم ياما، فاهم ولا لا؟ أنت بتهددني ولا إيه؟
انا لو ضربت الجرس دلوقتي 4 يجوا يشيلوك يرموك بره. اللغة العربية الفصحى ركز وركز واصحى اصحى. اهلا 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 بالشباب، اهلا بالعرسان. اللي جابك انت هو في سعادة. انت Well, I was 4 years old. I was so young, and there was a pool, and I couldn't swim, and I drowned. I couldn't swim. قوم يا انت هتمثل لي. قوم يا يا تافه. انت بتبوسها وانا واقف. وانت ايه اللي جابك هنا؟ انا جاي اسال حضرتك على الواجب، اعمله مره ولا ما اعملوش خالص؟ عشان عايز اخد تيتا امشيها رجليها ورمه، وانت عارف ست كبيره ما بحبش ماما. تيتا انت هتدخلني في امك وستك تاني؟ ده انت ليلتك سودة. وانت ايه اللي جابك؟ لا انا ما جيتش. انت ايه؟ انا ما كان في ظروف ومنعتني، ما عرفتش انا جيت فين؟ انا جيت هو مش واقف معانا اساسا. انت بتستعملني؟ انا لو جيت كنت قلت يا استاذ. والنبي انا اوريك انت جيت ولا ما جيتش. طب يمين بالله العظيم ان هغمض وافتح. بص تغميضه كده وتفتحها كده، لو لقيتكم في المكان لا نسل الجزمه ديت عليكم. اهو اهو. وهي راحت فين دي كمان؟ رحت فين يا اختي؟ تعالي تعالي يا اختي، انت لسه شفت رعب. اسمع اما اقول لك، 3 بالله العظيم انا هفتش على العيال دول هنا كل يوم، هاجي صبح وليل صبح وليل، ولو لقيت عيل فيهم لا هخليك تنامي تحلمي بحاجه واحده، هي رمضان مبروك ابو العالمين حمودي. لا تشتري العبد الا والعصا معه، ان العبيد لانجاس مناكيد. اي والله حكم فيه ناس كده نفسيتها زي نفسيه العبيد بالظبط، ما يمشوش الا بالعصايه او بالخرطوم او بالجسمه. وديني وايمان انا ماسك نفسي، انا لولا بس ابوك كنت فرمته. هي مش وزاره التعليم لغت الضرب في المدارس؟ ايوه. وابوك وزير. ايوه. ما تخليش في حلف الفرعون ده. هو فرعون كده غير ابويا؟ ايه يا حباب كبيرك انت وهو بتبغبغ في ايه؟ بقى تبقى صايع وضايع وفاشل وملكش قيمه في المجتمع وبتبغبغ في الكلام. اسمع انت وهو من هنا ورايح كل واحد فيكم هيديني تمام من ساعه ما يخرج من داره الصبح لحد ما يرجع ويترمي في سريره. فاهمين ولا لا؟ ويا ويله اقسم بالله يا ويله يمين بعظيم ابدا اللي الشيطان هيوزه ويروح هيه او هيه هيلاقيني قاعد في هيه وهيه. فاهمين ولا لا؟ فاهمين. عايز اسمع صوت. فاهمين؟ فاهمين. للخلف ضر، ايدك على خدودك، اللطم على الخيبه والويبه. ابتدي. هات امي من السجن، هات امي من السجن. كلمه سوري انا مش سامع مش سامع لطم فوق. وانتوا مالك؟ امال الوزير رايح ايوه يا امي من السجن. مش هسيب مين يا لا مش هسيب نفسي. ايوه حاسب نفسك. تطهير النفس من النفوس الذكيه. طهر نفسك يا طاهر. اهو طهر طهر لحد ما تشوف دم نازل من وشك. ان شاء الله هينزل بلد من وشك دم. بلد اللي تسيبيها، انا هخلي ابويا يحلها. انا اللي هحل لك الموضوع ده يا نجله، اعتمدي عليا انا بس. ميرسي قوي يا جماعه، انا فعلا فرحانه ومبسوطه من مشاعركم دي، وده اللي مصعب عليا السفر. بس عشان خاطري امشوا دلوقتي، انا مش عايزه اعمل لكم مشاكل. مشاكل ايه يا نجله؟ احنا لا يمكن نسيبك. استاذ رمضان جه هنا وزعق وحذرني لو شفتكم ولا قعدت معاكم مش هيحصل كويس. وهو ماله؟ هو هيتحكم فينا ولا ايه؟ ده انا هوديه في داهيه، ده انا خلي ابويا يرفضه ويشتم اسمه من المدرسين خالص، وفي الاخر هيبيع سندوتشات في الشارع ومش هشتري منه. وانا وديني وايماني لضربه، عشان انا خلاص اتخنقت من البني ادم اللي بيدرس لنا ده. يا رب يا ساتر. اتفضل يا استاذ رمضان اتفضل. السلام عليكم. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اتفضل. ما تاخذنيش يعني انا باجي في مكان شغلك، يعني ممكن تكوني مشغوله، بس انت عارفه العيال ده هم في رقبتي. بس والله الحقيقه وانا جاي سمعت الساده المعجبين بيكي بيغنوا اغانيكي، وده دليل على النجاح الحمد لله. هي الاغنيه كانت بتقول ايه؟ اللغه العربيه الفصحى ايه؟ استيقظ وركز واصحى. والنبي دي اسمه كلام؟ دي كلام دي يا جماعه عيب. المفروض تنقوا كلام يعيش مع الجمهور. مش عارف في ايه في زوري. لا مؤاخذة معلش انا اسف انا اسف. والحاجات ديت مضايقاني من ساعه ما جيت مضايقاني. يعني انا ممكن اقول لك نصيحه، انت المفروض تغني لابو تمام، للبحتري، لاحمد به شوقي. لو هم اصحابك يعني عرفني بيهم يا استاذ رمضان وانا هاخد منهم شغل. اصحاب مين؟ ناقص تقول لي هات المحمول بتاعهم، دول ناس راحوا لرحمه الله من عشرات السنين. لا انا في برد مش في زوري بس، ده كمان ده نازل لحد كعوب رجلي. ايوه النبي كعوب رجلي بتنقح عليا. لا مؤاخذه معلش، لا مؤاخذه على العكاز، حتى برضه كان نضافه لان الموكيت ايه؟ الموكيت ما يتوسخش. مؤاخذه الموكيتات بتبقى نظيفه، المفروض كنت اقلع الجزمه بره معلش سامحيني.
لا لا لا، الموضوع عايز ميه. ممكن حبه ميه ولا هنا الميه بفلوس ولا ايه؟ تفيدة جيبي ميه للاستاذ رمضان. مش عارف ايه، في شرخه كده. شكرا شكرا يا بنت اسمك تفيدي. الف شكر. يخرب بيتك يا تفيدي، سخنه نار سخنه نار، بس هعمل ايه؟ سيبك من الميه والكلام ده كله، سيبك من الحاجات دي. انا حاسس ان انا هرجع وعندي انتفاخ. حياتي اللي بقى عندي انتفاخ. ممكن الحمام؟ لا انا مش هلحق الحمام، ممكن ارجع هنا. قوم يا جزمه، قوم يا جزمه انت، قوم قوم. معلش يا استاذ رمضان، معلش معلش انا قاعد بقالي ساعه تحت اللوكاندا وعارف ان هم هيجوا جم. معلش يا استاذ رمضان، ما بيحضروش الحصص هيسقطوا. ما تزعلش نفسك. احنا جاهزين يا مدام. شوقي مدير اعمالي واستاذ رمضان مفروك ابو مدري شو حموده. ايه اللي مفروك ومدري شو؟ ايه يا ست فيها ايه؟ أن الأستاذ رمضان مبروك أبو العلمين حموده، مدرس أول لغة العربية ورئيس جماعة الخطابة بمدرسة التجريبية الحديثة. أهلا أهلا أهلا. هو دي مجنون ولا إيه؟ اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ يا سيدي عرفنا بتعرف عني كل تفاصيل حياتي، يا سيدي برافو معايا ورايا وعارف خطواتي، يا سيدي عرفنا بتعرف عني كل تفاصيل حياتي، يا سيدي برافو معايا ورايا وعارف خطواتي، بس نهاية كل دقيقة تقولي هتوصل بينا لإيه؟ اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ اهلا بالشباب. اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ بجد سرحني وقول ريحني، ما وراكش غيري فاضي، شوف حاجة تلاقي فيها اللي مقضيها فراغ للدرجة دي، بجد سرحني وقول ريحني، ما وراكش غيري فاضي، شوف حاجة تلاقي فيها اللي مقضيها فراغ للدرجة دي، ونركز وياك كده ليه انسى اللي انت بتفكر فيه. اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك، مش فايقالك عايز مني إيه؟ إيه يا رمضان؟ إيه يا رمضان نهار أسود، ده كويس مفيش حد معانا. أنت هتخرج من وقارك ولا إيه؟ هتمشي ورا الحاجات الهابطة دهيا؟ لا والنبي ما أخرج من وقاري أبدا. واهدي، إيه الكركبة دي؟ الله يخرب بيتك يا تفيدي، بتاخدي شيء وشويات قدام عيني ومش عايزة تشتغلي. الناس خلاص بقت تقبض وما تشتغلش. واهدي، التمثيل وصل لده كله. جزمه ذهب، جزمه، يلا ان شاء الله تتحطوا في نار جهنم. يا حلم يا حلم يا حلم، يا عيني عليك وعلى ايامك، الله يرحم ايامك. كان الحب بجد، ايوه مش تجاري، حياه النبي بقى تجاري. انت وحشتني. ما تشوفيش وحش، يلا البس اللي تستاهل، انت عرقانه خدي. طب لبسهولي. لبسهولك يعني هي تفيده لازم امها تعيا النهارده؟ تعرف يا رمضان، انا ابتديت اتعود عليك بحياتي. ايه رايك نطلع عندي البيت نتعشى مع بعض؟ انا نفسي اطبخ لك بايدي والله. عندك في البيت؟ ايوه. والحاج والحاجه موجودين؟ الحاج والحاجه مين دول؟ الحاج والحاجه مين؟ ابوك وامك. نونو بابا وماما في بيروت. بابا وماما في بيروت؟ هو احنا نروح ناكل في بيروت؟ هناكل في بيروت ايه؟ هناكل هنا طبعا. لو انت قاعده لوحدك في البيت هنا؟ ايوه لوحدي. انت مش واثق فيا ولا ايه؟ لا طبعا انا واثق فيك. طب ومش واثق في نفسك؟ لا انا بعون الله واثق في نفسي 100%. امال ايه؟ انا بس بقول عشان ما نبقاش لوحدينا. ما احنا لوحدينا اهو. لا احنا هنا مش لوحدينا،
معانا كنب وكراسي ونجف. ايوه كده اضحكي. انا بصراحه يعني مكسوف من وجودي هنا كل يوم، خصوصا ان الولاد ما بقوش يجوا. مالك فيه ايه؟ لا مفيش، بس انا لازم ارجع بيروت بعد يومين، وبصراحه كده مش عايزه اسيب مصر. معلش ان شاء الله تجيلها تاني بالف سلامه، وبعدين تشوفي اهلك وتنبسطي، وانا انتهزها فرصه اروح البلد يومين انا كمان. بس انا كان نفسي اقول لك حاجه قبل. السلام عليكم. يقول الشاعر: نعم انا مشتاق وعندي لوعه، ولكن مثلي لا يذاع له سر. اقوله تاني؟ يا مستر. حلو مستر. نعم أنا مشتاق وعندي لوعة، ولكن مثلي لا يذاع له سر. سره سرك اتعرف يا كاسانوفا. أقوله تاني؟ لا يا أستاذ. ده هي تسد نفسكم. يعني مثلا شوف الشاعر قال إيه؟ قال حاجة جميلة أوي وغناها الأستاذ الراحل الفنان عبد الحليم حافظ. بتقول: الموج الأزرق في عيني يناديني نحو الأعمق، وأنا ما عندي تجربة في الحب ولا عندي زورق، إني أغرق أغرق، 3 بالله العظيم بغرق، إني أغرق إني أغرق من اللي عبد الحليم وانا مين؟ طبعا مش عارفني، نسيتني خلاص. انا ضميرك يا حيوان. أعوذ بالله، أمال إبليس شكله إيه؟ واخرتها رمضان بتحب البنت اللي اسمها نجلاء وجدي. يا سلام، وأنت سايبني لما أغرق لشوشتي وجاي دلوقتي تعمل لي فيها شيء غفر؟ البنت ده هي اللي تقطع علاقتك بيها نهائي، وجيت لك في المنام وقابلتها كويس هقومك من بطنك. اسمعني بس، أنا بضعف من حلاوتي أما بشوفها جدتي بتتلبش. بتضعف وقدرت تقول لها يا راجل. سيبني آخد حريتي بقى. ده أنا لسه هوريك العذاب اللي عمرك ما شفته. الظاهر إن أنا صبرت عليك كتير، إنما من دلوقتي وطالع أنا صحيح. استاذ رمضان، ازيك؟ انا اسفه انا جيت لك من غير ميعاد، بس انا كنت عايزه اتكلم معاك لو ممكن يعني. طب ممكن ثانية واحدة؟ ثانية واحدة طبعا. حاجة. ها أعمل إيه؟ عايزاني أروح وإياه؟ يا سلام، يعني نمت دلوقتي. النهارده اخر يوم ليا في مصر، انا خلاص مسافره الفجر. في 60 سلامة. مصر هتوحشني قوي. معلش هو الفراق في أوله صعب، إنما بعد كده بتلاقي نفسك دخلت في حالة سكوت على طول، وتحت عينك ده اسود، ده بيسموه اكتئاب، وبعد كده بشوية تلاقي في رعشة في الإيد والرجل، ده بقى الشلل. أنا بضحك وياك، مش عايزك تمشي متضايق. تصدق يا رمضان، انت الشخص الوحيد اللي انا بثق فيه دلوقتي، والله العظيم. صدق بص قدامك لأن أنا حاسب المترو يخرب بيتك. الأرنب الزبين، وما ناخده منك، ده اسمه كلام برضك. عشان تفتكرني بيه يا رمضان. سوفينير. سوفو إيه؟ عارف يا رمضان، ده أجمل يوم قضيته في حياتي كلها. نجلة. أوه نجلة. لو ممكن صورة. لا يا ابني ما بصورش، أنا مدرس. صورة. أنا مدرس. معلش يا رمضان عشان خاطري، معلش خلاص. حاضر اقف يلا. نزل ايدك يا حبيبي، نزل ايدك يا بابا، انت جاي تستغرب ولا تمسخر هنا؟ احترم نفسك. صورة كيوت ها؟ حاضر يا كيوت، حاضر. نزل ايدك يا اخويا، يعني هو محرم وانت محلل؟ احترموا نفسكم، يا تاخدوا الكاميرا وتمشي. اقف عدل، استعد يلا. وانت بتغمزي لي ليه؟ انا ما بتكسبش في الحق، يقفوا محترمين يغوروا في داهيه. اقف يا اختي يلا امسك السلام. معلش صورة ثانية. صورة كمان ما تكتب عليها وتاخدها احسن. يا ريت تمشي يا قليل الادب من هنا، امشي من هنا، يلا بنت من هنا، امشي. ايه المسخره وقله الحياه دي؟ المعجبين لازم يكونوا محترمين. اتفضلي.
مين ايه؟ خلاص مشي. يغور ده مش عايزينه، امال يقول لك كيوت انت زعلان ليه من كيوت؟ انت مالك؟ انت ازعل ولا تحرق فيهم كنتين ده هو؟ ما هي فرس كيوت. اخد منها قطه ان شاء الله اموت بعد كده على طول. ان شاء الله تموت ولا تتحرق انت واهلك واللي خلفوك. سيكا بيت الهرم ده خلي بالك منه. معلش يا جماعه يعني معلش. بس يا بنت معلش، اما الرجاله تتكلم النسوان تصغط البطن. امشي غوري. انتوا فاهميني ايه؟ مواطن كده ماشي في الملاهي. انا الاستاذ رمضان مبروك ابو العالمين حمودي، مدرس اول لغه العربيه ورئيس جماعه الخطابه. يعني لازم اعمل اشاعه على وشي. يا ساتر يا رب، يا ساتر. رايحه فين انت؟ ماسحه بيها وتمسحيها في وشي، ايه القرف ده؟ انا اسفه يا رمضان، انا السبب. ولا انت السبب ولا حاجه، انا بس اللي مضايقني هم كرمشوا البدله، ما بحبش اكرمش البدله بتاعتي. هو انت ما عندكش غير البدله يا رمادي دي؟ ازاي يعني؟ عندي واحده سمني. سمني؟ ايوه سمني، اللي هو زي الشاي ابو لبن ده هو، اما الرمادي دي يجرى لها حاجه تنزل الثانيه تشتغل. بص يا رمضان، انا عايزه اجيب لك سوفونير، بدله جديده يعني. بذمتك هتجيب الذوق ده؟ هتلاقي الذوق ده في حته، ها؟ تفهمي؟ لا طبعا. انت بتضربيني ليه بالارنب؟ انا بهزر يا رمضان، ما بتهزرش؟ لا يا اختي بهزر. لا والله لا تكون مفكره الهانم بتاعتك دي هتسافر ولا حاجه. ها؟ طب هتعمل ايه في العقود الماضيه والعقابيل اللي عملتها؟ صحيح. وهتسيب الشهره والمجد والنجوميه وهتروح على فين؟ انا اقول لك ايه هتروح على فين؟ هتلف تلف وفي الاخر مش هتلاقي حد غيري. على فكره شكلك انت اللي هتلف تلف وفي الاخر مش هتلاقي حد غير. انت اساسا مالكيش غير. ده انا محضر لها مفاجاه دماغ. ايه؟ دماغ. طب سيبني اوصلك. كفايه قوي، انا عايزه اتمشى في الهوا شويه. انا متشكره قوي يا رمضان، انا تعبتك معايا. لا انت كده هتزعليني، انا ما عملتش حاجه. انت لو عايزه انا ابقى مبسوط تاخدي بالك من روحك. اشوف وشك بخير. مع السلامه. يلا يا استاذ شوقي، الساعه بقت 12، العروسه فين؟ ايه يا راجل جايه في الطريق بس هي اتاخرت عند الكوافير شويه. تعرفين الكوافير بياخد مصنعيه. تشربوا ايه؟ نشرب سجاير. تشرب سجاير وتشرب بيره وانت عايز، بس اعملوا حسابكم يا اخوانا الحفله الكبيره للصبح، محدش يقول لي انا عايز اروح واللي يقول لي معيش بطاقه. بكلمها ما بتردش عليا. اللي انت بتعمله ده يا استاذ شوقي لا يمكن هيتم. اتفضل. اوه ماي دارلينج، قلقتيني عليكي قوي يا روحي. مفاجأة، الأستاذ رمضان مبروك أبو العالمين حمودة جوزي. خسارة نجلاء، خسارة. حظك قليل قوي. بقى ده جوزك؟ ايوه يا اخويا جوزها وراجل البيت، ومن هنا ورايح نجلاء وجدتي تنساهي. انا مراتي اسمها تفاحه الزحلاوي، وما تعتبش البيت دوت في اي وقت من الاوقات. السلامه كده يا نجلاء. خد يا واد انت كده. ايه انت هتعاتب مراتي وانا واقف؟ امشي غرفه داهيه. عموما هابي نيو يير. يلا يا اخويا بالسلامه. يلا خد الصيع اللي معاك. مع السلامه يا عم الشيخ. بالسلامه. على فكره انا موافق على الجوازه دي. وانا موافق ان انت تغور في داهيه. يلا بالسلامه امشي. ايه الناس دي؟ وانت جاي منين انت كمان؟ شوف يا بنت لا يكون حد مستخبي هنا ولا هنا. يلا يا وليه زغراتي وحضر لنا الحمام. الله يسد نفسك يا بعيدي. الاستاذ رمضان بقاله اسبوع ما بيجيش. يا عم عنه ما جه، تكلمني حاجه عدله. ايه ده ايه ده ايه ده؟ نجلاء اتجوزت. عشان كده مش عارف اوصل لها. يكون رمضان. يا ابني انت اهبل. رمضان هيتجوز نجله وجدي. واحنا نحل نفسنا ليه؟ ده انا كان شوقي. ايه؟ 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 لا بيرن. طب ما تقول بيرن. شوقي يو ازيك؟ رمزي. ايه يا نجلة؟ ايه؟ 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 ايه يا اخي؟
نجلة اتجوزت رمضان. ايه؟ في ايديك قوة تهد جبال، في ايديك قوة وعليك صبر وطولة بال، وعينيك حلوة. ايه ده؟ انت عينيك عسلية؟ عسلي؟ مش عارف، امي كانت دايما تقول لي انها كحلي او طوبي، بس انا ما بركزش في الحاجات دي. كحلي؟ ايه دي؟ دي بيتزا بالسي فود تستاهل بقك يا روري. ثانية واحدة، في الفاتورة. فاتورة ايه بس يا رمضان؟ انا حاسبك، انا عازمك. عليا الطلاق بالتلاتة، ان ما جبت الفاتورة لطلقك وارميكي في الشارع اللي كلاب السكك تنهش في لحمك. هات يا بنت. احنا مش خلاص بقينا شخص واحد يا رمضان؟ لا يا اختي شخصين، وطول ما اني عايش انا راجل البيت دي وانا اللي اصرف، اما موت يبقى اصرف انت، فاهمه ولا لا؟ اهدي. يا نهار اسود منيل، 126 جنيه، وانا ايه اللي خلاني ثبت في الرجوله كده وحلفت عليها طلاق ونقيله؟ ما كانت دفعت وانتهينا، ما هي مراتي. لا ارجع يا رمضان، والله ما تدفع تعريفي. تدفع ايه؟ احنا نموت احسن. ايصال اماني، استلمتي انا المدعو رمضان مبروك ابو العمين حموده مبلغ 126 جنيه. و20 جنيه بتوع ايه يا اختي؟ تبس. لا بقشيش بمزاجك يا اختي، انا بدفع اللي انا هدفعه انا ومراتي. ايوه ماليش دعوه بالتبس، وهذا ايصال امانه علي. رمضان خد يا بنتي حقك معاك يا بنت الناس، وما تعملهاش تاني. وبعد كده الطبيخ في البيت، مفيش اكل يجي من بره. 126 جنيه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يا اختي انا باكل كده، هاكلها بالكرتونه بتاعتها. امسكي سلنتي في دول. مصمصي لحد ما راجل البيت ياكل، بعد كده تشوفوا حاجه تاكلوها انتوا. عندنا الحريم بتاكل لما الراجل بيموت. طار في الهوا الشكي وانت ما تدراش يا جدع. طار في شاور لي عليه حب الهوا ماشي، حب الهوا ماشي. روح يا ريح ألف شكر ألف شكر، شكرا على حسن الاستقبال والحفاوة الجميلة دهيا. وإن شاء الله يعني عقبال ما تتخرجوا كده من كلياتكم وكل واحد فيكم يكمل نص دينه. بس انا زعلان منك قوي يا استاذ رمضان. في ايه يا رمزي؟ يعني تتجوز كده سكتي، ولا تقول لنا ولا تعزمنا، ده هنشرفك برضه، وبعدين عروسه مش غريبه قوي علينا يعني. يعني ايه يا اخويا مش غريبة عليكم؟ خلاص يا سيدي، كفايه اللي انتوا عملتوه، انتوا قمتوا بالواجب وزياده. انما في سؤال عندي يا استاذ رمضان. لو في المنهج قولوا، بره المنهج ما تقولوش. نو نوت ريلي، مش في المنهج قوي، بس كلنا عايزين نعرف اجابته. ايه هو؟ هي نوجا هتبطل ولا لسه شغاله؟ يا راجل انت تبطل ايه؟ شكلها كده الاستاذ هو اللي هيبطل. اسمع يا جزمة انت وهو، اي واحد هيتطاول هفرجه معاه، واي كلمه بره المنهج مش مسموح بيها، فاهمين ولا لا؟ كل واحد يطلع كتاب قدام منه. يلا يا بيبي انت وهو. خير يا شوقي، جاي في ايه؟ خير ان شااء الله. هو في الحقيقه يعني طالما بدأت كلامك بالحقيقة تبقى بتكذب. ده حقيقي، انما بصراحه انا في الواقع في الواقع كمان دي كملت. ارغي يا شوقي، انا مش فاضيلك، عندي كراريس عايز اصححها. بالنسبه لنجلاء يعني. نجلاء مين؟ نجلاء مراتك. مراتي ما اسمهاش نجلاء، مراتي اسمها تفاح الزحلاوي، النمرة غلط. اسمع بقى يا استاذ رمضان، نجلاء ماضيه عقود ولازم تنفذها، افراح وحفلات غير شريط كاسيت، والمنتج ممضيها شرط جزائي لو ما نفذتش العقد. هاتي ورقه وقلم من جوه يا بنتي هتفيدي. هو كام يا اخويا الشرط الجزائي؟ كام؟ يما يا امي يا مصر، يمين بالله جاي ونفسي في الحمام. رمضان تو ما افتكرت ان لك انا زعلانه، تاني موصياك تقوم اول ما توصل مصر
تنصمك؟ اقول لك ايه على السرعه اللي في مصر يا امي، الحياه بقت سريعه سريعه. طب تصدق بالله الضلمه هناك الواحد ما بيشوفش ضلمه، والله ما بيشوف ضلمه، فجاه تلاقي الشمس تدخل تروح فاتحه الضلمه، بقى فيه جنان يا امي. ايدك ابوسها. وانت بقى عامل ايه؟ طمني. والله يعني مش ولا بد، داني جاي بصراحه ناوي ابيع القراطين اللي حيلتني واحتمال ارهن الجمل. تبيع ايه؟ ليه؟ خلصت كل الفلوس اللي معاك؟ خلصت فلوس ايه يا ام؟ بقول لك الحياه سريعه سريعه. صدق بالله يعني في مصر بفك ال5 جنيه ما فيش 24 ساعه ليها 4 جنيه في جيبي، ده غير مصاريف الجواز. يا انت قاعد يا اللي راكب البطه. بطه ايه ووزت ايه؟ تجوزت يا ولد؟ مش بقول لك الحياه سريعه في مصر يا امي، فجاه لقيت نفسي اتجوزت والله. ما ده هي لا تكون خلاف، ما هي سريعه. لا يا امي مش للدرجه دي، عيب. يا ملت بختك يا ام رمضان، تتجوز من ورايا؟ هم اهل مراتك يفرحوا واني لا؟ اهلها ايه؟ دي مقطوعه من شجره. يا ضناي، لا يبقى لازم اروح ليه؟ من بكره رجلي على رجلك. تروحي يا تنزل هتفطس البطه. يا اهلا يا امي، امسكي يا بنت، يلا على جوه. اهلا يا امي، اهلا، دار نور. اهلا يا حلاوه يا حلاوه. بيت مين ده؟ دي مش بيت حد يا امي، دي ايجار جديد بياخدوه الناس اللي ما معاهمش زي حالاتي يعني. موظف بقى. اهلا يا بنت يا تفاحه، امي جت تعالى عشان عايزه تمشي مستعجله. يا حلاوتك يا مصر. ازيك يا حاج؟ يا صلاة النبي يا صلاة النبي. تعالي يا اختي تعالي. هي ما فيهاش لحم ليه؟ اصلها بتحب السمك. سنيوره سنيوره. ربنا يخليكي يا حاجه. بس انا بقول يعني اني شفتك قبل كده. هتشوفيها فين ياما؟ انت طول النهار في البلد. شبه حد اني شفته. زي مين ياما؟ ايوه افتكرت، شبه البت المغنواتيه دي اللي اسمها نجلي. استغفر الله العظيم، بقى ابنك المدرس الفاضل يتجوز الرقص والمسخره والحاجات ده هي ياما. انا بقول شبه. ايوه شبهها ماشي. ايش جاب لي جاب؟ دي عروستني جمالها رباني، لكن دكا قطعت وشها يقطع الخميره من البيت وتطلع في التلفزيون زي الشيطانه ورقص. دي اراء، دي اراء. لا وغتتة. ايوه كل الناس تقول غتت، بيكتبوا عنها انها غتت. هنعمل ايه؟ دي اراء اراء اراء. الدرجات دي يا رمضان. معلش بس دي اراء، دي اراء، ما لناش دعوه. احنا هنفضل في سيرتها السودا دهيا مش هناكل ولا ايه؟ بقول لك ايه يا عروسه، عايزاكي تاخدي بالك من رمضان. ازاي يا حاجه؟ ده سي رمضان في عينيا. اتفضلي اتفضلي اتفضلي. اراء اراء. منوره ياما. ما شاء الله يا ما شاء الله، ايه ده كله؟ اتفضلي يا حاجه اتفضلي، حاجه بسيطه مش قد المقام. اصل سي رمضان النهارده الصبح بس قال لي ان حضرتك هتشرفينا. انت اللي عملتي كل ده؟ ومين اللي هياكل الاكل ده؟ بالهنا والشفا يا حاجه. عملت الاكل ده امتى وازاي؟ عملت ايه؟ ده دليفري طبعا. هات الفاتوره. فاتوره ايه بس دلوقتي يا رمضان؟ عظيم بيمين ابدا ان ما جبت الفاتوره لكون مطلقك ورميكي في الشارع لك لابس سكك تنهش في عظمك. طب خلاص بعدين. ماشي. الله الله الله. الله يكرمك ياما. نفسك حلو في الاكل قوي. دي نفس الدليفري. لكن انت بقى غريبه، سبحان الخلاق. فوله واتقسمت نصين انت والبت اللي اسمها نجلي. خلاص ياما بقى كفايه انا السيره الزفره دي، الهي تولع مطرح ما هي متنيله قاعده. اراء اراء. ما عليني. خليك انت يا رمضان. شوف اللي يكون بتاع المجاري جاي يصلح البكابورت. بالهنا والشفا ياما. انت قرفتي ولا ايه؟ اهلا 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 بعد الحبايب. اهلا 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 بالقمر اللي جاي. جوزنا وحشتينا نورت ليالينا. جوزنا وحشتينا نورت ليالينا. وتلموا الحبايب اتلموا الحبايب اتلموا الحبايب اتلموا الحبايب. حبايب حبايب قرايب حبايب قرايب حبايب. يا عسوي جاي تهبب ايه يا استاذ رمضان؟ استاذ رمضان ايه وزفت ايه؟ اسكت. شوفي بقى يا ست الكل، احنا مش هنمشي من هنا ولا نتعتع من هنا الا لما تنزلي معانا. ان شاء الله هتتعتع على نقالي. هتنزل فين؟ رمضان مين دول؟ لا يا امي دول قرايب العروسه جايين يباركوا لها. كل دول قرايبها؟ ايوه ولاد خالتي. طب مش تعرفني بيهم؟ عشان ما اعرفوا من الاول ياما. ها؟ طب مش تقول لهم اني مين؟ لازم تقول لهم ان انا امك، ولا يعني مستعر مني؟ لا انا مش مستعر، ابقى مستعر ده انت امي حبيبتي. يا جماعه الست دي امي. الست دي امي شقيانه طول عمرها ما شالتش غير همي وانا اخر صبرها.
خلاص بلاش دي ست الحبايب يا حبيبه يا اغلى من روحي ودمي يا حنينه وكل يا ولاد الايه، عندكم عيد وانا ما عنديش، عشان كده كل الحبايب متجمعه. حبايب ايه حبايب ايه؟ انت عايز ايه يا شوقي؟ مفيش، جايه هن ست الكل، دي الاخضرات نازله عليها تغف، دي الناس مش مصدقه ان هي راجعه. شوقي ما تنتهزش الفرص، امي ما تعرفش اي حاجه. اللهم رمضان، ما تعرفش ان ابنها رمضان متجوز نجلاء الصبا يستاق؟ لا ما تعرفش يا غتيت، ما تعرفش، ولو عرفت هتتشل. يعني نجلاء اكيد نازله الشغل. تنزل المره دي يا شوقي، تنزل بس استر عليا. خلاص سيبنا نرحب بقى بالمامو بتاعك. يا دلي يا دلي، حبينا حبينا حبيناك حبينا، يا شوها الجمال يا شوها الجمال، يخلي في قلبها شاعر. مين ده؟ ده الاستاذ ايمن الاطرش، ابن خالة العروسه من لبنان. لبنان؟ هم هناك مش كلهم بيض؟ ايوه بس بعد عنك يا امي، الراجل ده ساكن في الحته اللي قامت فيها الحرب. اتحرق يعني. ايوه ايوه والله الماما تيجي على لبنان تطلع الجبل تاكل فنتوش وتاكل كبانيه وتاكل حلموس متشكرين والله، انتوا ناس اخر كرم، وان شاء الله النسب هيبقى خير ان شاء الله يا امه ان شاء الله. مراتك زي السكري وبتحبك، حطها جوه حباب عينيك. حاضر يا امه. ولا اهلها ناس طيبين وكمل، اوعى تزعلهم. لا ازعلهم يا امه، ده اسمه كلام. المهم انت توصلي بالف سلامه. على مهلك يا اسطى وانت ماشي، ها؟ ولو قابلتك لجنه في الطريق قول لهم انا معايا ام الاستاذ رمضان مبروك ابو العالمين حموده، اكتب الاسم عشان انا عارف انه صعب شويه. الف سلامه يا امه. قول لي يا رمضان، هم اهل مراتك كلهم رجاله كده؟ مفيش نسوان؟ ايوه يا امي بعيد عنك، ما بيعيش لهمش نسوان خالص. الحمد لله يا رب. يا رب يا ابني يرزقك بالذريه الصالحه نيت وذكورها. اللهم امين يا امي، توصلي بالسلامه ان شاء الله. خلي بالك من مراتك يا والد. عيل انت بس ياما ان ربنا يسترها معايا. قلبي وربي راضيين عنك يا ضنايا. مع السلامه يا امي. هو المدرس مننا لما يدخل البيت ويتحط له الشاي والكيك هيبقى له كلمه على العيال بعد كده؟ كل ما تتكسفش، مد ايدك يا رمضان. رمضان؟ ما تحبكهاش بقى، خليك كول في اللذيذ. طيب، يقول قيس بن الملوح على لسان امير الشعراء احمد بيه شوقي. يا ابني الملوح ده مش كان البوي فريند بتاع ليلى؟ لا يا اخويا مش البوي فريند، اسمه كان بيحبها. That's what I'm talking about mate. That's what I'm talking about. ده اللي كنت عايز اسمعه. يا اخي ده انت في البيت حاجه وفي الكلاس حاجه تانية خالص. استغفر الله العظيم. خلينا في الدرس اللي احنا فيه لو سمحت. كم جئت ليلى باسباب ملفقه ما كان اكثر اسبابي وعلاتي. قول ورايا. كم جئت نجلة باسباب. نجلة مين يا اخويا؟ سوري اسمها ليلى. سوري. ثانية واحدة يا استاذ. ايوه يا شيري. انا في الدرس مع استاذ رمضان الملوح ده. سوري يا استاذ، المعلومات دخلت في بعضها وكده. Oh, listen, Sherry, you better come quick, seriously. This guy is gonna go crazy in a few minutes. But listen, just come now, yeah? Please, come now. Bye. ايه ده بكيك يا باشا؟ اجيب لك مكرونه فرن. عاملين مكرونه فرن حكايه النهارده. يا عبدو ملوش لزوم، لو سمحت شوف لي الدوره. الدوره؟ ايوه دوره الميه. Alright, man. Alright. It's a bit busy right now. Listen, my dad is. I think he's gonna occupy. يا ابني شوف لي الحمام بقول لك. It's a bit rude to raise. خلاص الحصه خلصت. Yeah, you're in my house انتهينا. الواد رمزي بيقول لك الاستاذ رمضان هيموت ويدخل الحمام. خليه يخلص اللي كان بيعمله فينا. والله العظيم يا رب. يا ابني شوف اللي في الحمام. الله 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 الله. من عمري ما حصلت لي. يا رمزي اتصرف يا رمزي، عيب انا عندي السكر. عندك السكر؟ ايوه. من امتى عندك السكر؟ من دلوقتي، جالي دلوقتي. عايز حاجه؟ يا ابني خلصني حرام عليك. اصبر شويه يا استاذ رمضان. ليه يعني؟ معقول الوزير يكون في الحمام وحد يخبط عليه؟ يعني هو الوزير يدخل الحمام والشعب يعملها على روحه؟ الله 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 الله. استاذ رمضان. الله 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 الله. لا ما ترجنيش ما ترجنيش، انا على الاخر. عم الشباب كلهم والله العظيم. اهلا يا اخويا. ليك شوق حبيب، ليك شوق. البوس الكتير ده بيعجل بيه. رمزي ممكن اخش حمام؟ طبعا شمال. حبيب قلبي. شمال؟ اهدي انا ايه الاول؟ ايه له الشمال؟ اصبر رايح فين؟ يا رمزي عيب كده. يا ناس اهدي. مش خرابه هنا ولا هنا؟
يلا يا ابني، يلا يا حبيبي. ايه يا رمضان؟ مالك؟ يعني يتعمل فيا كده؟ ايه اللي جرى؟ ايه اللي جرى يا رمضان؟ على اخر الزمن شوية عيال هايفة زي دي تعمل فيك كده؟ ولا تزعل نفسك، خلاص انا هنزل اشتغل تاني من بكره. نزلي تشتغلي ليه؟ ما معكيش راجل؟ ولا مش عارف اصرف عليكي؟ ولا يمكن المعجبين وحشوكي والاضواء؟ اسمع عم اقول لك، لو فتحت الموضوع دي تاني وكل واحد يروح لحاله، فاهمه ولا لا؟ عرفت لكم رمضان فين؟ فين؟ في الكباريه. حالا على رمضان. شغل الاغنيه يا شهاب. نو نو اتس اولد مان. فاكس يا رمزي. اسمع بس يا اخي. Get on the floor! Party starting, don't have a good time, but it's party, party, go! مش عايز شهاب. يا اخي انت خد ده. يا ابني بقول لك شهاب مش عايز. أنا متشكرة جدا لحضرتك إنك جيت. قلبي معاك يا ام امير، الف سلامه. الولاد مالهمش سيرة ومش عايزين حد غيرك. أرجوك يا أستاذ رمضان تقف جنبي، أنا وابني ملناش حد غيرك. صلي على النبي ارجوك، اهدوا لعيالي. اهلا اهلا، الف سلامه يا ام رمزي، الف سلامه. وبلغي معالي الوزير تهانيني وقولي له ان شاء الله شده وهتعدي ان شاء الله. دي حاجه بسيطه، شويه موز ينقنقوا فيهم هنا. امسكي حضرتك ما تكسفيش. اما الكنتالوب اللي تحت ده هون يسقعوه وياكلوه في فتره النقاهه. والله انا كنت ناوي اجيب فراولي بس لقيتها معفنه، قلت خساره فيها الفلوس. هم فين العيال؟ اتفضل. السلام عليكم. مكانك انت وهو. معاكوا عذركم، مفيش قيام ولا حاجه. وايه الورد ده كله؟ بسم الله ما شاء الله. احنا الزلزال لما قام في بلدنا نص البلد ماتت، محدش قال لنا السلام عليكم. احنا اسفين يا استاذ. اسمين على ايه يا اخويا؟ ما حصلش حاجه، اسمعي عاد انت وهو. اهم حاجه عندي ان تشدوا حيلكم، الامتحانات قربت وهتنجحوا غصب عنكم، وهنبدا المراجعه من دلوقتي. البيت الشعر اللي هقوله يتعرب ورايا على طول. كم جئت نجلة ليلى يا استاذ. والنبي دلوقتي بقت ليلى. يا كلاب، يا كلاب. We'll never forgive ourselves for what we did to you. اهدي، ودلوقتي لخبطي بيقول ايه الواد ده هو؟ بيقول لحضرتك ان احنا مش هنسامح نفسنا على اللي احنا عملناه.
خلاص. استاذ رمضان نعم. ممكن اروح حمام؟ الحمام؟ لا سوري يا حبيبي معلش، وزير الصحة في الحمام. ها؟ وطبعا ما يصحش نخبط على الحمام والوزير جوه، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ اسمعوا يا اولاد، انا عايزكم تشدوا حيلكم وان شاء الله ربنا ياخد بيدكم، وانا شخصيا معاكم ليل ونهار لحد ما تنجحوا بعون الله. واحنا تحت امرك في التكاليف يا استاذ رمضان. تكاليف؟ تكاليف ايه يا مدام؟ دي كلام دول عيالي. بعدين انت تقولي كده وانا جايب لكم موز وكنتالوب عدى ال 15 جنيه. انا تكلفتي لما ينجحوا بالسلامه هيبقوا شويه شربات وحتتين كيك. اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا خليك في حالك مش فايقالك عايز مني ايه؟ اللي مالكش فيه مالكش دعوة بيه، مالك بيا مصر التي في خاطري وفي دمي احبها من كل روحي ودمي. تعرف عني كل تفاصيل حياتي يا سيدي، برافو معايا ورايا وعارف خطواتي يا سيدي، عارفنا بتعرف عني كل تفاصيل حياتي. انا ان قدر الاله مآتي لا ترى الشوق يرفع الراس بعدي. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى، باللغة العربية الفصحى. من أجل عينيك عشقت الهوى بعد زمان كنت فيه الخلي. شوف الكلام خالي. بينما باللغة العامية اللي يكسر قلبي وليا، بينما باللغة العامية اللي يكسر قلبي وليا. والمواشي كثيرة في ضياعي والطريق الطويل بالخير عامره. كسبتوني يا مواشي، كسبتوني. دول 26,000 جنيه كده، يبقى فاضل لنا بكره في المخروبه دهيا وندفع شرط الجزاء اللي عليكي واخدك ونروح البلد ونسيب المكان الموبوء ده هون. يا ساتر. عارف يا رمضان، شوقي مكلم الناس كلها عشان يرجع يشتغل معايا. إله ما يوعى يرجع، إله يضرب في مصارينه ويولع بحاجه النبي يا رب. يما رد عليا والنبي. انت انا مش مصدقه عينيا، يا ريتني كنت عميت قبل ما اشوفك بالشكل ده. يما انا مش امك، قلبي وربي غضبانين عليك ليوم الدين. لا يما والنبي الا غضبك ده انا مستوي. الحكايه كلها ان في شويه ظروف. ظروف ايه اللي تخليك تعمل كده؟ عوضي على الله فيك، عوضي على الله فيك يا رمضان. انا راجعه البلد وهعمل صواب وهاخد عزاك. ابني رمضان مات. في ايه؟ انت طالق. ايه؟ زي ما سمعتي طالق. عصام استوت على الاخر، روح هاتها. حاضر. يا ست الكل في ايه؟
صفحه وانطوت واتقفلت. نركز بقى ونقوم نشوف اكل عيشنا المام. يلا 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 قوم معايا. باللغه العربيه الفصحى استيقظ وركز واصحى. استيقظ ركز اصحى. تقبل الله يا رمضان يا ابني. منا ومنكم يا حاج طه. قلقتنا عليك. كنت غطسان فين المدة دي كلها؟ كنت غفلان شوية، كنت ضايع. ولقيت نفسك؟ لقيتها، بس للأسف يا عم طه أمي غضبانة علي. بقى عملنا إيه بقى؟ أنا غلطت يا حاج طه وأمي عندها حق. يبقى تروح لها. ماليش وش. مالكش وش؟ أمال ليك وش تزعلها وتسيبها؟ صباح الخير يا مصر. ازيك يما؟ أنا جزمة قديمة، أنا غلطان واستاهل كل اللي يجرالي. خلاص أنا اتعلمت والله. كرباك شديد قوي والله ما هنساها طول عمري. أحب على إيدك وأحب على راسك، أحب على رجلك يا أمي. لا خلاص. يعني أنت عايزني أسامحك؟ يما أنا ماليش في الدنيا ده هي غير رضاكي عليا. خلاص يبقى أنت كمان لازم تسامح. إيه اللي جابك هنا؟ اطلعي بره. مش هتمشي. نجلة هتقعد معايا هنا، دي مراتك. وأنا طلقتها. تردها، دي بتحبك وصنيتك ومستعدة تسيب الدنيا كلها عشانك. لآخر مرة بقول لك امشي من هنا. وأنا قلت مش هتمشي، ولا كانش عاجبك الباب يفوت جمل. يا بنت وراه. هترجع لها يعني هترجع لها. بتحبك قوي يا استاذ. واحنا كمان بنحبك، كلنا بنحبك. وانا موافق. ولو عاوزني ابطل غنى يا رمضان انا موافقه. لا مش لدرجه تبطلي الغنى، انا مش ضد الغنى، انا ضد الكلام التافه. نفسي تغني كلام يدخل في وجدان الشعوب. ليه مثلا ما تغنيش وقبر حرب في مكان قفر وليس قرب قبر حرب قبر؟ لا انا اعتذر بكرامتي احسن. ايه ده؟ يا ماما لا. يعني ايه تعتذري؟ يعني مش عاجبك اللي انا بقوله ولا ايه؟ دي بتقول لي تعتذر؟ يعني ايه؟ القبر حلو. ايه انا عايزه تغني كلام محترم للناس فيها حاجه دقيقه. زي ايه؟ زي كتير يا اخويا. عندك مثلا ليه ما تقولش ومدعشر بالقاتلين تحشرمت شرافتاه فخرج القعصلي. قعصلي؟ ايه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانتم طيبين يا اولاد. النهارده اول يوم في الدراسه، وكما قال الشاعر بالحب وحده وانت غالي عليا، بالحب وحده وانت ضيع ني. مفيش لا كربات ولا خرسانه، لكن يمين بعظيم ابدا اللي هيتدلع في دراسته لا هكون وهي يلا معتدل مارش. باللغة العربية